صباح الخير عليكم حبابي، كي صبحتوا؟ عواشركم مبروكين ومولد تاعكم ان شاء الله يدخل عليكم بالصحه والهنا، والصلاه والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والف صلاه وسلام عليه ان شاء الله يا ربي. المهم نبدو اليوم الفيديو تاعنا. غادي عندنا دو بلا، وغادي يجيكم شويه الفيديو طويل بصح اسيو كما قالك تصبروا معايا. اليوم عندنا غادي راك تشوفوا لي زانغريديون هادو سا سوفوا تاع تاع ان سوب ولا حاجه. اليوم غادي نديرو الشوربه اللي كتب الله، الشوربه تاعنا كوتي تاع الغرب وهراني. عندنا كيلو تاع اللحم، ها هوينا قطعتهم هنا دي مورسو، تشوفوا فيهم غسلته نقيته بيان، شويه تكون لازم فيه ان بو دو غرا باسكو الشوربه لازم تكون فيها شويه تاع لو غرا. فوالا هاي وينا قطعتهم دي كاري. عندي حبه تاع طوماط درتها دي بتيدي هاي وينا. عندي هنايا 100 غرام تاع بواشيش حمص، قلعت له لي كرو تاع لا بو تاع قلعتها له هادي، خليتكم هكا باش تشوفوا هادي منفخ وكاع نقي، قلعته حليته اون دو. عندي هنايا بوكي تاع قزبر مع النعناع، ورقه تاع النعناع لا مونت مع قزبر. عندي ان بيمون جوا، حنا نقولوا جوا في الكوطله تاعنا، وكاين اللي يقول الحار. عندي وحده تاع قرفه. عندي بصله حبه قطعتها ها هي وينا، قطعيها كيما تبغي، سي با كيسيون تقطعيها بديبتي ولا غادي كلشي يفوت فرحها من بعد. ولي ليغوم عندي لي كاروت نافي والبطاطا. بون اون بون دو تير، ان نافي، دو كاروت قطعتهم دي بتيدي كيما هكا، تشوفي فيهم كيما هاك، غسلتهم نقيتهم وقطعتهم ها هم هنا. دونك غادي نبدو الشوربه. تبغي لازم نقلو الاولى البصله مع اللحم وشويه تاع ملح وشويه تاع حرور، هذا ما كان خليهم يتقلوا شويه بيان ومن بعد نبدو نديرو في لي ليغوم كاع. غادي نوريكم هاي لا كيت باغميت تاعي. بون غادي نديرو البصله تاعنا ها هوينا، بسم الله. ديري كيما ديري 2 مغارف كبار ولا 3 مغارف كبار تاع زيت. نزيدو عليها اللحم، نديرو عليه شويه تاع الملح. انا عيني هي ميزاني ندير كيما هكا، نتوما ديروا مغرف صغيره هكا، وندير عليها شويه تاع الحرور. هاي بينا هذه المغرف، ونخليهم يتقلاو شويه قد ما يتقلى البصل مع اللحم غير شويه، ومن بعد نكملوا لي ليغوم والطوماطيس ولا لو غاسكا تاع كما قلت لكم. اللحم تاعنا يتقلى مع البصله، لي ليغوم راهم هنايا حتى كيتقلاو شويه نبداو نديروهم. المهم انا جي اكومباني لو بلا تاعي مع اليوم غادي ندير شوربه وندير معقوده، على قلت لكم الفيديو شويه طويل. المعقوده اللي بديت ها هي وينا كيلو تاع بطاطا، نقيته بطاطا حمراء ماشي البيضه، نقيتها وها هي وينا درتها في الماء وغسلتها 2 فوا ولا 3 فوا وحطيتها هنا. دونك غادي نخليتها في الماء هكا باش نوريكم كيش غادي نقطعها. غادي نحكم البطاطا تاعي كيما هكا ونقطعها غير على 4 كيما هكذا هكات، ونديرها تغلي مع الملح وصاي. اللي تكون كبيره ديريها اون 3، اللي تكون صغيره ديريها اون 2 صافي اون 4. كيما هكا فوالا. شفتوني هاني قطعتها هويله. دروك انايا راني جبت لكم هذه غادي نديرها هنا في ديال القدره تاعي، بتيت ماريت هذه نديرها تغلى 20 مينوت 15 مينوت باسكو البطاطا ما تحتاجش كي تطيب في الماء، ومن بعد نقلعوها نطحنوها. نوريكم كي غادي نديرو المعقوده. فاصون راني نوريكم الاولى نديرو البطاطا مع الملح. الملح توجور قلت لكم راني موالفه، عينيا ميزاني، نتوما ديروا مغرف صغيره طول طون ما تكثروش، ولا خاص غادي من بعد كي نبداو نديرو لها في لي زيبيس صالحه باش نديرو المعقوده غادي نديرو ثاني الملح. بون ها هي وينا غادي نغطيها ونديرها
فوق الغاز تغلي مدة 15 إلى 20 دقيقة. فوالا دروك غادي نولو للحم تاعنا اللي راه يتقلى. راك تشوفوا ديجا ها راه يتقلى. ها وينا دونك شنو غادي نزيدو عليه؟ نزيدو عليه لي طوماط هادوك اللي قطعناها دي بتيدي، ونديرو عليها هذاك الجوا ونخلوه هكا شويه يطيب لنا العاه، ونديرو العود تاع القرفه هذا مكان. خليهم ثاني هذه شويه تاع لي طوماط شويه تقلى مع اللحم ومع الحار. بون راني وليت لكم شوفوا كلشي راه هي يطيب. كما قلت لكم هذيك لي طوماط مع هذوك الحبه اللي درناها مع العود تاع القرفه والحار. ها اللحم تاعنا. بون كما قلت لكم هاينا دروك غادي ندير الخضره تاعي هذيك لي كاروت نافي والبطاطا بون دو تير، وندير عليها الحميمصه. هذه الحمص من بعد ما نطحنوش نخلوه باش يقعد في الشوربه تاعنا. كاين اللي يدير الحمص، كاين يدير الحمص ولي بتي بوا ثاني شوربه تجمي ديري فيها بليزيور شوز باش تجيك شابه. قبل هذا الشيء غادي نديرو دروك لي زيبيس تاعنا كيما مداري. نديرو بابرون ديجا درناه، نديرو بابريكا، نديرو كركم، نديرو جانجون، نديرو كوري، نديرو كاع. فوالا عندنا كاع هاديك تشوفوها مغرف. كيما قلت لكم ها من درت لي زيبيس تاعي، درت خضرتي. دونك شنو نديرو لي طوماط كونسونطري. هاهي وينا نديرو اون كويير كبيره كيما هاك بيان يعني تشوفوا فيها. ها ونديرو هذاك لو بوكي تاعنا اللي فيه قزبر والنعناع. ها هنا نحطوه هنا ونسكو نديرو الماء تاعنا. فوالا بسم الله. تخليها طيب على غدا تيطيبوا هذوك لي ليغوم، ومن بعد نفوتوا كلشي في الراحه. الماء اللي شفتوا اللي سقيت به شفتوه لا كولور جون باسكو هذاك درت ان بتي بو تاع زعفران سي ان كولورون تاع اليمونتير. هيا كي طيب راني نوليكم باش نطحنوا كاع ونوريكم تاني لا سويت تاع لي زانغريديون تاع المعقوده. بون سيت باش نقول لكم باللي لا صوص كي تكون تاع الصوص طوماط ولا صوص تاع حريره ولا شوربه ولا ليكه، شوفي لازم ديري هكا حجره تاع سكر، ولا عندك امبوط ديري لا بتيت كويير تاع كافي تاع السكر، باسكو السكر عليه يقلع لنا لي زاسيد تاع المرقه تاع لاصوص باش واحد ما ينضرش في ليستومات تاعه. فوالا ديريها هكا وخليها. هذه هي اللي مسيتها باش نقول لكم عليها الفاصون اللي كاينه اللي نقول لكم عليها. البطاطا تاعنا تاع المعقوده هاي وينا وجدت كما قلت لك عندك 15 مينوت 20 مينوت. غادي نحيها تاع من الماء. فوالا كما قلت لك لا عندك كي من هذا كاين اللي كي من هكا على باس تاع يجي هكا قرن، وكاين اللي يجي تاع الحديد بون تاع لو فير. انا غير كي من هكا كنمرسها، ما ديري لها دهان ما ديري لها زيت ما ديري والو. اتونسيون فوالا قلت لكم هاي وينا تولي كوم اون بوري سون بور سون ويل سي تو. فوالا نوريوك اش غادي نديرو فيها لي زانغريديون اللي غادي نكملوهم. فوالا هاي الشوربه تاعنا شفتوها كي راهي طيب، خضرتها ها هنا كلشي. اللحم لو كنت تزيد غير شويه نشوف اللحم طاب. فوالا صاي نقلع اللحم ونبدا نطحن كاع لي ليغوم هذوك صوف الحمص واللحم ما نطحنوش. بون راكم تشوفوا هنا راني حاطه لي زيبيس. هذا توم، وين الثوم؟ هذا الثوم تاع سمول اون سمول. هذا البيرسيل اشي، هادو خلوهم ابا نكون نفهمكم عليهم من بعد. عندنا نديرو شويه تاع بابريكا، شويه تاع كركوما، شويه تاع كوري، شويه تاع بوافر بلون، وشويه تاع ملح. ديجا الملح درنا كي غليناها في الماء نوبلي با صافي نديرو غير وحده قريصه ما نديروش بزاف. دونك غادي نبدا
البيرسيل تاعي هو الاول. بسم الله. نسومو الثوم لاي نسومو نديرو هنا تاع اخر نزيد شويه. فوالا واش ندير نخلط هذوك مليح لي زيبيس مع البيرسيل وكاع ندخلهم بيان كوم يفو. ومن بعد ندوق لا خصني الملح نزيد باسكو غليتها مع الملح ليش كنردها مالحه. فوالا هايوينا كما قلت لكم. دونك شنو غادي نديرو لا سويت؟ غادي نبدا. كتشوفوا عندي هنايا لا فاش كيغي. هايوينا هذه لا فاش كيغي غادي نجيب هنا قدامكم باش تشوفوا. غادي نرفد البطاطا تاعي معقوده ندير فيها حبه تاع فرماج كيما هاك ونبلع كاع. اساي تدخلي مليح الفرماج تاعك ما تخليش يبان. على خاصتك البطاطا زيدي كيما هكا وتسقميها بيان. ها كيما هكا تشوفي فيها هاك. ها تجيك شويه كبيره معليش. هنا نحطها هنايا. تحطيهم شوفي فيهم هنا فلفله. دونك انا غادي نكملهم كاع كيما هكا ونديرهم في الفريجيدير مده واحد 20 مينوت 30 مينوت. ومن بعد نخرجهم نوري لك لا فارس الثالثه اللي غادي نحطهم فيهم نبلونجيهم فيهم باش نقليهم. اوكي شفتوا قبيلتينا كنت حاطه هنا الفرينه والخميره تاع الخبز. ها هي وينا عمرت مغرف هذه عمرتها وكاس تاع ماء. وعندي هادو بابريكا والكركم والبوافرون بلون غادي نستعمله. درك هذيك المعقوده اللي وجدتها انا صايبتها في الفريجيدير. دروك غادي ندير الميلونج اللي غادي نبلونجي فيها باش نقليه في الزيت. عندنا كاس تاع فرينه ها هو هذا الكاس عمرته هنا فنجان كاس تاع فرينه ها هي هنا نحطها هنا. وعندي مغرف تاع خميره ها هي هنا عمرتها. خلطوا قبل هادو نزيد معاها شويه تاع بابريكا وشويه تاع كركم غير شويه كيما هكا. شويه تاع حرور الابيض والملح. نخلطهم بالفوي كيما هكا باش يدخلوا كاع مع بعضهم البعض. نبدا ندير في الماء ونميلونجي حتى نوريكم الميلونج اللي نتحصل عليه اللي غادي نستعمله باش نخلط. شوفي فيها غاديش ندير انا غير هكا مازال نزيد نطلقها. هذاك الكاس تاع الماء كاع درته هنا. الكاس تاع الفرينه يدخل في الكاس تاع الماء. فوالا ها هي كيما هكا. دوك انا نخليها على جهه حتى المعقوده تاعي تشد روحها مليح في الفريجيدير ونعاود نوليكم كي نوجدو باش نقلوها. فوالا هاي الشوربه تاعنا غادي نطحن كاع لي ليغوم. هاي طابت نطحنهم. شوفوا نقلعوا اللحم نقلع كاع اللحم كي تبقى لاصوص مع لي ليغوم نفوتها في الرحات تاعي. هاي وين ها وين اللحم قلعته. هاي نوريكم ها شكون طايب. طيب الجواره هنا قلعته هذاك الحار نحطه في لي دو كوتي
وغادي نفوت كاع لي ليغوم تاعي الطرحه تاعي انا كيما ناس بكري. انت وخاطرك تبغي تفوتيها في بالميكسر، تبغي تفوتيها هكا ميكسي كاع الخضره اونصومبل. بصح انا نبغي هكا تجيني بنينه وتجيني لا الخضره انا كاع درتها. دونك غادي نفوت لاصوص. فوالا تشوفوا الحمص انا غادي نخليه الطشيش تاعي ما نطحناش، راه طايب وكاع. نكمل كاع نرحي هذه، والحمص نديره في هاد لا مارميط مع دي لاصوص اللي رحيتها مع اللحم وكاع، ونوريكم الشوربه اللي غادي نرميها. كملنا حنايا نوريكم. ها نصوص ها هي هنا ليغوم تاعها، نكون نزيد لها القزبر. وهذاك الحمص نرفده نديره كاع هنا، نديره هنا. شوربه بلا حمص ماشي شوربه. انا ها هي وينه. دونك انا عندي هذا اللحم غادي نرجعه هنا، ونرجع العود تاع الكانيل، ندير بوكي تاع قزبر ناشيه بيان ونديره في لاصوص تاعي تاع الشوربه، ونرجع اللحم هنا، وزيد ندير دو فوي برك دو فوي تاع لا مونت تاع النعناع. فوالا ايا ونتلاقاو من بعد كي تطبخ لاصوص عاد نرمو الشوربه تاع الغاز. درت لها اللحم، رجعت لها اللحم تاعها هاي وينه. دروك غادي ندير هاي وينه اللي قلت لكم، ندير كالكو فوي تاع لا مونت ها وينه. جي عاشي بيان ونديرها فوقها. ودوخيت ليا البنه تاعك لا مقصها ملح مقصها والو صاي سي بون يلوي مونط غيان. دونك نخليها تطبخ. كي تطبخ مليح ويعطي هذه البنه تاع القزبر والنعناع من جديد فيها، نوجد الشوربه تاعي نغسلها ونخرها على جهه ونرميها. هاي لاصوص تاعنا راهي تطبخ. دونك نرمو الشوربه تاعنا كما قلت لكم. انايا عندي هذه كاين تاع لا فيرميسي غادي نديرها، ولا عندكم تاني هذيك تاع لسان الطير. الناس تقول تاع لسان الطير هذه تجي مفوانتيه تاني، تجي بنينه بالقوه هذيك اللي ديريها تاني. انا بسم الله كونتيتي على حسب. نجيوش نقول لك انا شحال ديري باسكو سا ديبون لاصوص تاعك نتيا شحال. شغله ما تكطيش باش ما تجيكش ثقيله ومعجنه. دونك هذه نقطه طباخ تبدا تنتفخ هنايا وطيب. عندها ميم با 5 مينوت باسكو ما تشدش لا فيرميسيل. فوالا نخليوها حنا طيب، ونجبد انا المعقوده تاعي باش نبداو نقلو ان شاء الله. فوالا هاي وين جبدتها انا مع الفريجيدير صايي. وها وين هذاك الميلونج اللي قلت لكم عليه شوفوا فيه، ها تحصلوا عليه كيما هكا. انا نقلع الفوي تاعي ميم هذا كي تخلطوه خلوه وما يريح واحد قريب ساعه. حوسوش عليه كيما ديروا المعقوده تاعكم في الفريجيدير، تدخلوها قريب ساعه في الفريجيدير. ولا انت على حساب مثلا ما كنتيش مقلقه خليها قد ساعه، ما كاينش تي با بريسي. بصح الا كان عندك دي زانفيتي ولا كي مقلقه الفطور الدراري ولا سا ديبون، ديريها كيما قال لك 20 مينوت وقلعيها من الفريجيدير. وهذا تاني تكوني وجدتيه وخليتيه قريب 20 مينوت ومن بعد تجيبيه باش ديري فيه. وزيدكم حاجه، شفتوا هذا الميلونج اللي عطيته لكم بالفارينه والماء ولا ليفور تاع البولونجيير هذيك، تجمو على بلاصه تاع اللي ديروا الفارينه وديروا تجمو تاني ديروا البيض وديروا ان كويغه تاع فاري وديروا ان بو دي ياغورت ناتور تاني، تميلونجوه بيان وتحطوا فيه الباقوده تاعكم وتبداو تقلوها تاني. يجيكم روعه غير هذه. ميم هذه غادي تجيكم غاديش تندموا على لا روسيت. بسم الله نبداو حنايا. الزيت تاعنا راه يحمى، اجي نشوفوا الزيت باش ما نزيدوا له باش الباقوده تاعنا ما تشربش الزيت. فوالا هاي الشوربه تاعنا وجدت كتشوفوا فيها. ها دونك انا اش غادي ندير نطفي عليها ونوخرها ونبدا انا وياكم نقلو المعقوده تاعنا. بسم الله نبداو المعقوده تاعنا نحطوها هنا دوريهم هكا فوالا. شوفوا الزيت تاعنا لا حمى نديرو نقول هكا. فوالا سي بون الزيت تاعنا حمى. نعاود نقلع هذيك اللي سيت بها، نرفد ونبدا نحط المعقوده تاعي. بسم الله
تخلي الغاز تاعك سا ديبونتي لا غاز ولا يتريك. انا يتريك انا نخليه نيميرو 6 ونبدا نحط. تبدا باسكو الزيت ديجا تاعي راه حامي، خليها طيب مليح البطاطا. انا قلت لكم ميلونجي مليح، قلبيها مليح في الاخر اللي تشرب لك وتردي وتحطي. نكمل معكم كحد الحبات، نديرهم يتقلاو بيان، حمروهم بيان لي دو كوتي، ما تقلقيش. بعد كي ديري كاع تعمري لاباط تاعك زيدي الغاز غير شويه وخليهم يطيبوا لك. فاصون البطاطا طايبه، هذا قد يتحمر لك هذاك الميلونج اللي درنا فيه. هنا هيا نحطو بعد نتبلو. نزيدو الغاز، ندير هنا نيميرو 7 ونخليه. بون انا نكملهم ونتلاقاو على المائده ان شاء الله. فوالا لي سير راني كملت. هاي وين شربتنا، تاكلوها بالصحه ان شاء الله، راهي حاميه ما شاء الله. واني عمرت نبور باش تشوفوا قدامكم. هاهي وين المعقوده تاعنا تاع الاخت اللي دوموندت لي قالت لي بلي ديري لنا المعقوده. راني درت لك حبيبتي هاي المعقوده، وتبعي لي زانغريديون كيما درتهم وان شاء الله تخرج لك. راكي تشوفيها قدامك، شوفي كي جات. هاهي وينا هاهي الفرماج بالداخل. نقسم لكم حابه تشوفوها، راكم تشوفوها. ها هنا الفرماج تجي بيان فارسي كيما قلت لك. ولا ما قديتيش ديري الفرماج، قلت لك ماشي اوبليجي ديري لا فاش كيغي، ديريها نوت فرماج ولا ديري لا فيونداشي تاني تجيك علامه، ولا ما ديري والو تاني تجيك علامه. ولا بروشون فوا ندير لخواتاتي الحريره اللي دومونداولي تاني على الحريره. ايا السلام عليكم، ان شاء الله يكون الفيديو ماشي ثقيل عليكم، خفيف عليكم، وتشوفوه حتى لافان باش تعرفوا كاع واش فيه واش ما فيهش. وان شاء الله يا ربي يعجبكم لي بلا اللي درتهم لكم. الي على بروشين فوا ان شاء الله، والسلام عليكم.